ما ننشروا ما والو، parce que علاه راني نخاف يطيحوا على ولادي هذوك الحجر، وراهم يطيحوا. روح دخل تلقى الحجر راهم يطيحوا والتراب كل الليل، غير نصلحوا يعاود التراب. زعما وراهم احنا ما فهمناش، رحلوهم كي رحلوهم يهدموه direct، ولا يبغاو يطلعوه direct، بصح كيما هكا غادي يقتلوا شحال من الدراري الصغار. خطا طاحت حجره على جاره، ربي يسترهم. امنع هذه هي. حنا ماذا بينا هذه السلطات تجي تنقي تشوف محل هذه الباطيمه. الحيط هذاك راه باين، راه الناس راهي صغار، راه على جال الحيط راه الناس ما تخرجش la cour تلعب، راهم قاعدين هكا، راهم مدسونا، راهم قاع صافي عام اللي راه هكا. جات الناس هدمت وراحت وخلت موراها هاد la merde هذيك، jusqu'à présent ما كان والو. والناس راهم وجاو déjà واحدين وصوروا وداو les photos وداو كلشي، y a pas eu de suite. الله غالب، من تهدر.